روح شوف شغلك على السريع. ما تعتذري يا بنتي، انت شو خصك؟ بس لو ما الدنيا ضايقة انا عايز شغل، ما كنت اشتغلت هون ولا ثانية وحدة. معلش يا بابا تحمل. بابا ما بيصير اللي عمله اكرم مع الما بنت البواب. شو عمل اكرم كمان؟ عيط عليها وبهدلها وبهدل عمه مايكل البواب. شو عم بعرف شو بدي اعمل مع التكبر اللي عنده اياه اكرم، بس انا بعرف شو بدي اتصرف معه. اكرم، شو اللي عملته مع عمو مايكل والما؟ ما عمل شيء، هو بهدلها. يا شيخ، انت التكبر تبعك كثير رح يوصلك لمراحل. انت اخر انذار لك، اذا ما بتقعد عاقل وبتظبط وضعك رح ابعتك تعيش عند امك. كرمال اولاد البواب بدك تتبرى مني. ماشي يا بابا.